vlog يا احلى متتبعين. نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. ما تنسونيش بشي j'aime، شي like، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. اجيو اختي تشوفوا معايا الطواجن ديالي وتشوفي اختي مع الاسرار ديالو، وكيجي بنين يا سلام، ما تشبعيش منه اقسم بالله. تبعي اختي الفيديو وتشوفي الاسرار ديال الطاجين باش كيجي زوين وكيجي بنين وما كيتحرقلكش. يعني انت اختي والله ما نقول لك على اللذة اللي فيها. دابا انا راني كنمونطي الفيديو، والله الا العظيم الا باقي اللذة في فمي كيف ما تنقولوا المذاق، حيت الطاجين ملي تيكون زوين اختي راه تتبقى لك اللذة في فمك، كتكون الاكلة زوينة. المهم انت اختي كيف ما كتشوفي يا سلام، هذيك الحريره مع جمدي غمره اختي ما نقولكش عليه والله. المهم هنايا اسرار ديال الطاجين. شوفي اختي بغيتي ديري طويجن ما تسبقيش اختي البصله، لا سبقي مطيشه، حيتاش مطيشه ما كتخليش الطاجين يتحرق، ديك مطيشه كتطلق الماء. اما الا سبقتي البصله، البصله ما كتطلق اختي لا ماء لا حتى شي حاجة. مطيشه كتطلق الماء ولكن الاخر البصله لا، كنقردو اختي مطيشه الاول وعاد تنقردو عليها البصله باش مثلا حتى لا تحرق لنا الطاجين كتحرق مطيشه، ولكن البصله كتبقى هي هي، كتبقى بحال كتجينا في الطواجن ديالنا. ثاني حاجة الا تحرق لك اختي الطاجين كنفزكوه اختي بالماء حتى كيرطب، و فاش كنفزكوه بالماء مش حتى كيرطب كنحيدو منه داكشي اللي غادي يتحيد، وما لا ما بغاش يتحيد.